وفاش كانت مريضه كنت بغيت نكون غير حداها، نهزها نديها l'hôpital. J'étais vraiment choquée. تنقول وليش impossible نكون في كندا. والمشكل ولكن شوفي، راه قدام الكاميرا والله تهضري مع من تقول كنت شو زوينة اللي تندير لهم. السلام عليكم، معكم فاطمة الغريسي، infirmière et admin du groupe professionnel de la santé maghrébin du Québec، وهذه success story ديالي على مرسول. تزاديت في مكناس، انا البنت الكبيرة في العائله. الوالد ديالي كان infirmier، الوالدة ديالي une femme de foyer. كانوا عندي، لا بغينا نقولوا، جوج ديال الباوات وجوج ديال الماوات. كيفاش؟ كان معنا واحد عمي عايش، كان هذاك هو با الثاني. كانت عمتي معنا، امي الثانيه، هي اللي رباتني، هي اللي كبراتني. L'enfance ديالي دازت عاديه، كنت كنقرا، كنبغي غير القراية القرايه. الوالد كان شوية صعيب، ما تلبسيش هادي، ما ديريش هادي. وانا عقلت l'époque ديال القرايه، كان خاصنا نديرو ديما الطابليه بيضاء. ما كنحملش نلبس ديك الطابليه بيضاء، mais j'avais pas le choix. شي مرة كنخبعها حتى كنوصل للباب ديال l'école عاد كنلبسها. درت ال primaire ديالي في مكناس، secondaire، ودرت وصلت للجامعه. من بعد فاش ساليت، عقلت في الطفولة ديالي كنت كنشوف واحد la série ديال les filles de Caleb، mais انا هذيك la série اللي كنت كنشوف ما كنتش عارفه بان c'est Québec. كان تيجيب لي الله c'est les pays scandinaves، وكنت كنقول حيت غادي نكبر غادي نمشي لهذا ال pays هذا. فاش كملت الدراسة ديالي الجامعيه، un collègue كان هضر لي على كندا. فاش هضرت مع الوالد قلت له بان باغية ندير l'immigration لكندا، قال لي ودي لا. كنت ديك الساعة célibataire. Non، ما تمشيش، كندا بعيده، فيها البرد الى اخره، نهار تزوجي ديك الساعة تقدري تكلي على الله. Donc شنو درت انا؟ انا انسانه اللي عنيده، وفاش كنبغي الحاجة كنديرها، راسي قاصح حيت انا d'origine شوية صحراويه. درت ال dossier d'immigration، mais في l'entrevue ديال la sélection ما نجحتش، ما تقبلتش. فاش ساليت الجامعة ديالي خدمت عام في واحد l'entreprise، c'était un salaire médiocre، زعما هذه عمري ما نساها في حياتي، 300 درهم. Imagine، 300 درهم، وقيلا كانت غير ديال ال transport. كنقول خاصني نتعلم، خاصني نتعلم، ما غنبقاش غير ديك فاطمة l'étudiante اللي كتقرا. دوزت عام، عام 300 درهم، après وقيلا طلعوها ل 700 درهم. À l'époque c'était le SMIG. Après هذا هو le domaine اللي خدمت فيه مده طويله، c'était un domaine agricole privé. تعارفت مع راجلي اللي حتى هو كان في ال domaine agricole mais public. Bon، تعارفنا، جينا لكندا، c'était en 2003. الخدمة ديالي الاولى centre d'appel، و j'étais une bonne employée لان بعت pas mal de cellulaires الى اخره. طامة الكبرى c'est que ما خلصونيش. فاش كنمشي باش ناخذ le chèque ديالي تيقولوا لي رجعي la semaine prochaine، رجعي la. J'étais vraiment choquée. تنقول وليش impossible نكون في كندا. وغير باش نقول لكم، فاش جاتني la déclaration d'impôt ديال داك العام، جاني le relevé بان تخلصت و j'ai pas touché هذاك le chèque. هذا هو اللي شوية لحد الان كنبقى نقول ويلي. المهم نخليه لسيدي ربي، هذاك اللي خدا الشاك ديالي ولا خلاه. المهم من بعد هي فاش خدمت في واحد الشركة ديال الكارطون، الناس اللي تلاقيت تما خدامين كلهم، هذا ingénieur، هذا médecin، هذا prof، ولكن كنا كنقولوا بان c'est une période transitoire. الطامة الكبرى في هذا الشيء كامل c'est que جاني الخبر ديال la mort ديال ma mère. فاش كنقول ma mère، c'est ma deuxième mère. قبيلة في الاول قلت لكم بان عندي جوج موات جوج بوات، هذه الام الثانية اللي لقيتها اللي هاجرت، ما قدرتش نكون حداها، ما قدرتش نعطيها غير شوية من داكشي اللي دارت لي. وفاش كنت مريضه كنت بغيت نكون غير حداها، نهزها نديها l'hôpital، mais malheureusement مازال لحد الان كنقول كون كانت كون قدرت ندير. هي مسكينه كانت تقول لي تقدري ديري لي ال dossier وتجيبيني لتما، انا حيت انا هي بنتها اللي كنت، ما كانتش هي عندها الوليدات. كتقول لي ونجي وغتولدي وليداتك وغادي نهزهم وغادي نتعلم الفرنسي، غادي نبقى نهضر بالفرنسي. Malheureusement لحد الان كنتفكرها، ما درت لها حتى حاجه. غير باش نقول لكم بان الغربة راه ماشي سهله. ما كانش عليا نقدر نهبط mais باش نشوفها ولا ما كانش نقدر، impossible. لان الوقيته فاش مات هي فاش جاتني la confirmation بان غنبدا ال cours ديالي. انا درت les cours، درتهم en soins infirmiers. في الاول درت un DEP، un diplôme d'études professionnelles. En plus de ça، حاجة اخرى ما قلتها لكم، c'est que فاش بغيت نقرا هاد البلاد هادي، يا اما les études يا اما jour ولا soir. انا c'était le groupe اللي غادي نبدا فيه هو le soir. بنتي، كانت عندي بنيته ديك الساعة مازال عندها 5 mois، ما كان عندي فين غادي نقدر نخليها، وما جاتنيش ان نخلي بنتي في ال garderie ولا نقلب لها على شي واحد اللي غادي يغارديها le soir. Ma mère مع خوتي بجوج قالوا لي جيبيها لنا، جيبيها نقبطوها واحد شوية le temps اللي تقراي. Donc déjà هاد الجوج، كانت بنتي ديتها انني باش نقرا، والوالدة اللي كانت توفات، ma deuxième mère اللي كانت توفات، كانوا vraiment صحابين عليا. ولكن كما قلت لكم، des fois كتبقى تقول c'est le temps de تهزي راسك، c'est ça la vie. غادي يجي شي نهار غتسمعي شي خبر، هذا هو الثمن اللي كندفعو malheureusement ديال الغربه. تما بديت كنقرا. Bon، كانوا des hauts et des bas. شي نهار كنكون راكبه غير في البوس، نشوف شي مرا بالجلابه نتفكرها، نشوف شي maman هزه بنيتها نتفكر بنتي، كنقول mais c'est pas grave، شي نهار ان شاء الله غادي نوصل. و effectivement قريت، الحمد لله والشكر لله ديالي، قريت عام ونص. كي تخرجت الحمد لله، كي ساليت خدمت. كانوا شوية ديال العراقيل، ديال مثلا عربية بالحجاب الى اخره، ولكن l'essentiel هو ما خصكش تبين لواحد بانه راني عارف بان انت يا اما raciste ولا des propos un peu racistes. Non، تبين لهم بان انا je suis بحالي بحالك، غادي نخدم و je suis capable. L'exemple اللي جاني وهو غادي نعطي un soin لراجل، وكيقول لي oui، نتوما في الدين ديالكم مثلا ما يمكنش الراجل غادي يداويه ولا. تنقول له non، انا عندي فاش كنشوف مريض، ما كنشوفش راجل ولا مرا ولا بيض ولا كحل. Si jamais كانت شي situation اللي انا je suis pas à l'aise مثلا، راه je peux demander à ma collègue ولا mon collègue، نقول له عافاك واش تقدر دير هذاك le soin. في هاد الخدمة ديالي comme infirmière auxiliaire، شفت بان هنا في كيبك، حيت كاين beaucoup de titres d'infirmière، كاينه l'auxiliaire، كاينه l'infirmière technicienne، clinicienne، praticienne spécialisée. واحد الوقيته قلت مع راسي non non non، هاد infirmière auxiliaire je suis capable انني نقرا plus ونزيد اكثر. رجعت نقرا en soins infirmiers. Le désavantage، c'est que كنت كنقرا يومين في السيمانة وكنخدم 3 ايام. الوليدات ديالي كانوا مازالين صغار، donc باش توفقي بين القراية والخدمة والدار، وحنا راكي عارفه المراة العربية بصفة عامة ولا المغربية ولا المسلمه، راه plus عندك وليداتك، خصك تخدمي معاهم les devoirs، خصك تقابلي دارك، كاين راجلك، même les profs. Donc les profs، غير داك le fait انك une immigrante جاية و déjà قرات المرة الاولى ودابا تعاود راجعه تقرا وكنخدم، كتحسي بان كاين شوية un peu de racisme، لان فضلاتك على واحدة اخرى، قبقوا بيا. ولكن كما قلت لك، هادشي كله انا كان تيزيد يدفعني ان OK، هذيك فضلتي، انا راه je suis capable انني نخدم اكثر ونجيب une note اكثر. فوقاش المشكل اللي وقع لي؟ هو فاش ساليت القراية ديالي، c'était un cumul. مرضت فيها، مرضت de telle façon ان حيت حنا comme infirmières عندنا l'ordre ديال les infirmières، تيخصنا ندوزو l'examen de l'ordre. La première fois، j'ai pas eu l'examen ديالي ديال l'ordre، لان justement كنت مريضه مريضه، c'était vraiment des problèmes sérieux. كان نصي كيتنمل عليا، كنتزير، je pouvais pas rester نبقى جالسة في الدار، خصني نوض نخرج. الليل ما كنتش كنعس، كنوض حتى كان بحال لي je faisais un cauchemar بين راني مع le prof كنتقاتل انا وياه. Mais الحمد لله مشيت شفت ال médecin. المهم c'était سيدي ربي، رضات الوالدين. مرة مرة كتقولي non، je suis capable، ماشي وصلت حتى لهنا عاد غادي، حيت حنا عندنا l'examen ديال l'ordre، t'as trois chances، الله يستر اللي سقط فيهم، oublie ça، كاع داكشي اللي قريتي، oui، tu peux plus reprendre. Mais c'était غير la première fois. La deuxième fois، الحمد لله نجحت. وهذا الشيء اللي جعلني ان الناس اللي عاد كيجيو لكيبيك، درت un groupe Facebook، groupe professionnels de la santé، justement الناس اللي في la santé ولا في يعني في اي domaine من غير les soins infirmiers، اللي بغى شي question ولا l'expérience اللي داز بها كيتقاسمها مع الاخر. والحمد لله، زعما انا كنقول بان ثمن الغربة كاين، كنخلصوا واحد الثمن، وهو كيجيك الله يستر شي خبر كالصاعقه وما تقدريش تمشي. شوف غير la pandémie حيت دازت علينا، ما كانش نقدروا نمشي، واخا يجيك خبر ما عندك كي غديري، tu peux pas، tu peux pas. حتى حاجة ما عيب، الواحد كيبدا من الصفر وتيبدا يتقاتل. انا خدمت في الكرتون، il faut pas baisser les bras. هاد البلاد ديال الخدمه، هاد البلاد ديال الواحد يقدر يبدا من الصفر، والواحد اللي بغى شي حاجة راه غيوصل. غير هو الواحد خصو يرسم اشنو باغي، ماشي انا غادي ندير هادي، غادي ندير هادي. Non، كيبيك هنا راه خاصك تجلس à tête reposée، تشوف le marché d'emploi شنو طالب، تشوف تدق بزاف ديال البيبان، تشوف des ressources، هاد ال métier هذا باش مزيان، باش مزيان، باش خايب، باش مزيان، وتكل على الله. وسبحان الله، البلاد اللي كنت كنحلم بها فاش كنت صغار، حيت كنت صغيرة وكنشوف ديك la série ديال les filles de Caleb، انا جيت لها. Donc الحلم ديالي تحقق. كنت كنقول فاش غنكبر غنمشي، انا جيت، الحمد لله والشكر لله.